شحوالكم؟ ارجعكم حلقة جديدة من ماينكرافت. واليوم حلقتنا هي وهذا الشخص هو الذي تحداني، اسمه اساني، تحداني ان اسوي اكبر TNT في ماينكرافت. وهاي مثل ما تشوفون قدامكم TNT. يلا هسه راح نفجرها. حسان، تدوس الدقمة البيضة هاي، عليها الصوفة الابيض. وخر، شوفوا التفجير. يلا يا شباب، وينك حسون؟ تعال. يلا يا شباب، وهاي كانت حلقتنا. لا تنسون ال like والاشتراك وال subscribe. ها حسون، مو فزت عليك؟ يلا اعطيني like. يلا مع السلامة.